عليكم، انا الاسم ديالي دعاء، ساكنة في تطوان في الملاليين rond-point اللي مورا مرجان بالضبط. انا كناشد والي جهة طنجه تطوان الحسيمه، خصنا الماء ديالنا والضوء ديالنا. حنا من 2014 حنا كنطالبوا بالماء والضوء، كل مرة شنو كيقولوا لنا جيبوا الوثيقة ديال الالتزام ديال الناس باش الارض ديالهم باش تدوز فيها ال poteau، جبناها. جيبوا وثائق الدار كنجيبوهم، ما خلينا اي باب طرقناها باش ندخلوا الماء ديالنا والضوء ديالنا. بالحق هاد شركة امانديس ما بغاتش تعطينا الماء ديالنا والضوء ديالنا، كل مرة كتعملنا واحد السبب، كل عام كتقولنا صبروا صبروا صبروا، ما خلاتناش، ما عطاتنا لا ما لا ضوء. انا كنقرا، عندي ثلاثة خوتي صغيرين مني كيقراو، يعني حنايا ماشي محتاجين ديك الضوء غير نتلهاو به، راه الناس في الباديات وعندهم الماء ديالهم والضوء ديالهم، حنا في وسط المدينة وما عندناش الماء والضوء ديالنا. يعني خصنا الماء ديالنا والضوء ديالنا، اي وثيقة رجعت اي حاجة باش تسجلوا غير في الامتحان خصنا الضوء، غير بغيتي تسجل غير في الكلية خصك الضوء باش تدخل، باش تسجل راسك انك غتشارك في داك الامتحان. حنا باش غنشارجيو هذا التليفون باش نسجلوا في الامتحان، يعني اي حاجة دابا رجعت بالتليفونات، حنا ما عندناش الضوء، ما غنبقاوش دائما كنطلبوا من الناس يشارجيو لنا التليفونات. حنا خصنا الحاجة ديالنا، يعني حنا مغاربة ما كنطلبوش شي حاجة كبيرة، ما كنقولكمش عطيونا فلوس ولا عطيونا شي حاجة، عطينا فاش تسكنوا، حنا الحمد لله عندنا فين نسكنوا، خصنا الماء ديالنا والضوء ديالنا، ما خصناش شي حاجة كثر. كنطلبوا السي الوالد الجهة الله يرحم والديك الا كتسمعني وكتشوفني، الله يرحم الوالدين ديالك، عاونا ندخلوا غير الماء ديالنا والضوء ديالنا. وولي المهم اي واحد السلطة كاملة، بغينا العامل حتى هو يتدخل، الله يرحم الوالدين. حنا ساكنين في وسط تطوان، حنا مجال حضاري ماشي مجال قروي، يعني حنا خصنا الضوء ديالنا والماء ديالنا، يعني خصنا الحاجة اللي ضرورية في الحياة، خصنا ضروري يكون عندنا الماء ديالنا والضوء ديالنا، يعني حنايا حاجة ديالنا يعني لازمه وحاجه لازمه. وشكرا، والوثائق انا غنخليهم في الفيديو، وشكرا.